مثل بيبياتنا وحبوباتنا القديمات، كل شيء للخطار، القلاص الزين للخطار، ماعون الفرفور للخطار. حتى ببلدنا نفس الحالة، كل شيء للناس الغربة، مساعداتنا للدول، فلوسنا للدول. لك الله يا عراق. وهاي كلها على مود شنو؟ تعرفون شنو؟ مبينه ذيك هي على مود يدفعون فلوس، لان احنا علمنا العالم على الرشوه، حتى تدفع فلوس حتى تصير معاملتك. علمنا الدول هاي على الرشوه مع الاسف.